واحده صاحبتي جابت هديه لجوزها. الراجل يا عيني بيلبس لارج، راحت هي جايبه له 2 اكس لارج. طبعا هي لو قصدها ان جوزها يبقى شبه الكلاون مش هتعمل معاه كده. ما تيجي ناخد كام جمله انجليزي تنفعنا لما نحب نرجع حاجه او جبت هديه وطلعت مش مناسبه وحابب ان انت تبدلها. ممكن نعمل ده ازاي؟ اول جمله، عندكم سياسه استرجاع. Do you have a return policy? Do you have a return policy? تاني جمله، انا اشتريت ده هديه بس ما جاش على المقاس. I bought this as a gift but it doesn't fit. It was a gift but it didn't work out. والله انا كنت جايبه ده هديه بس الموضوع وسع مني حبتين. Can I return it please? ممكن ارجعه. او I'd like to exchange it for a different size. او لو سمحت انا عايزه ابدل ده بمقاس تاني. عشان جوزها كان شكله كلاون. I still have the receipt. وطبعا دي اول حاجه انت هتتسال عليها، فين الريسيت اللي انت جبت بيه الحاجه. طيب لو هنختصر كل ده في 3 جمل تمشي بيهم حالك سريعا. I bought this as a gift. It doesn't fit. Can I exchange it please? جبت ده ما نفعش وعايزه ابدله. وبرده جمل زي دي واكتر هتلاقيها في الكتاب ده.